اول حاجة استقبلونا بها هي الزلابيه. يا سيدي الله يبارك، جابها قد هاك الزلابيه. على كل حال ثاني نعاود من هذا المكان قبل ما نبدا البرنامج نديروا تحية كيف للدرك الوطني اللي في كل مرة يرافقونا في العمل تاعنا، وندير تحية رئيس بلادي. على كل حال مازال ما على بالناش وين راه، نشوفوه من بعد. نشوفوه رئيس بلدي. اي اليوم حلقة على بالي غادي تعجبكم بزاف بزاف، مهما الناس راهي تعاني. هيا نتعرفوا عليكم قبل ما نبدوها مشاكل حم والديكم. نبداو بصحاب الصحراء ولا بصحاب التل؟ اروح انت بالتل، اصحاب التل انت اللي جبتنا. اي والله. بسم الله، بسمك الله. حليم من بوفاريك. اي والله، مستثمر هنا فلاحة. المعاناة واش نقول لك؟ والله ما راك هضره، والله ما راك هضره. هيا السلام عليكم. السلام كي راكم؟ لاباس؟ لاباس الحمد لله. لاباس لاباس الحمد لله. السايح. السايح. غنام ابراهيم. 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 المختار. المختار. ايه هنا ما كانش كاع ريان وهادو. المختار، البغداد، الهواري، شوف غير الاسومه اللي ما شاء الله. واسمك؟ القاسم. بالقاسم. بالقاسم. محمد. محمد. جعفر بالقاسم. ايه.